السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الأفاضل أينما حللتم، أهلا وسهلا بكم عبر هذا التلاقي الجديد وهذه الحلقة المتجددة بصحبتكم. أسعد كثيرا في هذه الآفاق من هذه الحلقة أن نحلق في آفاق العمل الاقتصادي بشكله الإلكتروني. العمل الاقتصادي الذي عادة ما يشتغل الناس به كثيرا في ظل التعقيدات، بدأ بالحوالة، الرسم المباشر، تعقيدات كثيرة. لكن الآن برضو الناس يتحدثوا عن الموبايل. الصديق، الناس اللي يقول لك الموبايل بقوا مدمنين موبايل، الواحد عايل للرسائل ماشي في العربية بالموبايل. الموبايل برضو الآن بقى دخل عالم الاقتصاد وبيقدم نمط جديد في خدمة الناس. نسعد كثيرا أن نرحب بأصحاب المبادرة ممثلين في البنك العقاري. البنك العقاري بنك من البنوك الحكومية الاقتصادية التي بدأت باكرا ولها إسهامات كبيرة، قدمت مشاركات كبيرة على مستوى البلد، بل مدن كبيرة تم تشييدها وأحياء تم تشييدها على مسؤولية وعلى فقه وأداء وتميز البنك العقاري. صحيح البنك العقاري في الآونة الأخيرة أو قل قبل سنوات حال الظروف دون أن يكون كما كان في السنين الماضية، لكنه الآن عاد بعافية، وده اهتمام على مستوى رئاسة الجمهورية في إطار الاهتمام بالمؤسسات الداعمة للاقتصاد. نحن سعيدين في هيئة الإذاعة والتلفزيون في البحر الأحمر أن حظينا أيضا بزيارة كريمة للولاية من وفد كريم يضم الأخوات الفضليات الأستاذة إيمان عبد الرحيم، مديرة فرع البنك العقاري ببحري. إيمان، مرحب بك. مرحبا بك أخونا مزمل، ومرحب بفضائية البحر الأحمر وببرنامج آفاق. نتمنى إنه نقدم ما يفيد مواطن ولاية البحر الأحمر. شكرا لك، وأنت تأتي ضمن وفد متقدم جدا لقيادة لواء التنوير والتبصير والتوعية بالدليل الجديد للاستخدامات الاقتصادية للبنك العقاري عبر النظام الإلكتروني. وأختي الفضلة الأستاذة محاسن عثمان، مديرة إدارة الأفرع بالبنك العقاري. مرحب بك حاسن. مرحبا أخ مزمل، ونتمنى أن تكون هذه الزيارة لمدينة بورسودان اللي هي الهدف منها السبق الأول في مجال الدفع الإلكتروني وتطبيق الشمول المالي على مستوى البلاد وعلى مستوى المحلية. عبرك أيضا نرحب بالأخت ملاك محمد أحمد، ممثلة شركة MTW الخاصة بالتغطية الحديثة للنظام الإلكتروني. أهلا بك ملاك. أهلا بك أخ مزمل، وشكرا على الاستضافة الجميلة لي. وصاحب الدار في ولاية البحر الأحمر الأخ الكريم الفاضل الأستاذ صلاح جعفر أحمد عبد القادر الخانجي، مدير البنك العقاري ولاية البحر الأحمر. أهلا بك أستاذ الخانجي. سعيدين أخ مزمل بأن نلتقي بكم اليوم وبحضور وفدنا الكريم من الخرطوم ومندوبة شركة MW، وإن شاء الله نقدم ما يفيد الإنسان البحر الأحمر إن شاء الله. لماذا يا أستاذة إيمان هذه الزيارة، الأهداف والمقاصد؟ تفضلي. بسم الله الرحمن الرحيم. أكرر شكرا لفضائية البحر الأحمر. صراحة القصد من هذه الزيارة نقل التقنية بتاعة الدفع عبر الموبايل اللي هي أصلا سياسة البنك المركزي اللي بينادي بيها في كل السياسات النقدية منذ العام 2015
تم تدشين خدمة الدفع عبر الموبايل، وبهدف يعني إدخال الكتلة النقدية الموجودة خارج الجهاز المصرفي إلى الجهاز المصرفي. حسب الإحصائيات إنه في نسبة عالية جدا من الكتلة النقدية خارج الجهاز المصرفي ممكن تفوق 70%. فواحدة من أهداف البنك المركزي إنه يدخل الكتلة النقدية دي داخل الجهاز المصرفي ويحقق الشمول المالي. الشمول المالي بيتحقق عن طريق واحدة من الآليات تحقيق الشمول المالي اللي هي الدفع الإلكتروني، إذا كان دفع عن طريق الموبايل أو أي وسيلة إلكترونية أخرى. فالبنك العقاري تبنى سياسة البنك المركزي وبدأ يبحث عن تطبيق يحقق هذا الهدف الاستراتيجي بالنسبة لبنك السودان المركزي وبالنسبة للاقتصاد عموما، ولقى ضالته في تطبيق البيشات بشراكة ذكية مع شركة MW للتقنية الحديثة. ونتاج هذه الشراكة كان هذا التطبيق، تطبيق البيشات اللي هو الدفع عن طريق الموبايل اللي يحقق هذا الهدف الاستراتيجي اللي هو الشمول المالي. ده السبب الرئيسي لزيارتي لهذه الولاية واختيارنا لولاية البحر الأحمر يعني من أول الولايات اللي بدينا فيها بعد ولاية الجزيرة مباشرة، لاعتقادنا بأن ولاية البحر الأحمر من الولايات المهمة باعتبارها معبر لجميع الصادرات ولواردات البلد كلها. فمن خلال أهمية ولاية البحر الأحمر ودورها في الاقتصاد السوداني نحن كانت زيارتنا لهذه المدينة. تمام. الأسس الأساسية التي بموجبها يتمكن المواطن من اللحاق أو الانضمام أو نيل هذه العضوية. 200 يعني يبقى عضو ويستفيد من الموبايل فعلا بالتحويل عبر. نعم. أي مواطن سوداني يستطيع أن يستفيد من هذا التطبيق. أي مواطن يحمل شريحة بتاعت اتصالات أيا كانت MTN أو سوداني أو زين يستطيع أن ينزل هذا التطبيق. التطبيق موجود في جوجل بلاي، في متجر جوجل بلاي. أي مواطن يستطيع أن ينزل التطبيق ده بشرط واحد بس اللي هو يكون عنده تلفون ذكي. ودي برضو من الإحصائيات اللي عملت الشركة قبل ما ندخل في المشروع ده، اللي هي بمساعدة شركة الاتصالات، ويعني الإحصائيات وصلت لها إنه أكثر من 80% من الشعب السوداني يمتلك تلفون ذكي. بالإضافة لأنه عنده حساب في بنك. وهو ما بالضرورة يكون عنده حساب، أي شخص حتى ليس بالضرورة يكون عنده حساب. أي مواطن في أي مكان كان يستطيع أن ينزل التطبيق ويستطيع أن يستخدمه. ما في رسوم ولا في حاجة؟ لا في رسوم عليهم؟ الرسوم بسيطة ضعيفة جدا يعني في التحاويل مثلا لا يعني لا من يدخل في النظام ده؟ لا أبدا، مجانا بينزل من جوجل بلاي مجانا. محاسن الميزة للنظام ده شنو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا في تطبيقات كثيرة في منتشرة. الميزة اللي بتميز تطبيق البيكات اللي هي ممكن أي مواطن عنده حساب في بنك ممكن يربط الحساب في محفظته ويحول من محفظته لحسابه الجاري أو من حسابه الجاري للمحفظة. ثانيا الميزة الثانية هي ميزة الكيو ار ده ممكن أي بتاع متجر أي بتاع مول يستخدم الكيو ار، وعن طريق المسح للكيو ار ده أي مواطن ممكن يتعامل مع أي متجر ويشتري منه، ويكون بدل يكون حامل القروش تكون عرضة للسرقة وعرضة للضياع، يكون شنو حافظ قروشه في موبايله وفي أي وقت ممكن يستغلها ويدفع بها لأي معاملة في المجتمع. نعم. أستاذة ملاك، الآن أنتم في الشركة للأنظمة الحديثة MW، أنتم يعني نظامكم ده يتلائم طبيعة السودان وطبيعة الولايات، خاصة في الريف الإنسان يتمكن، خاصة من كلام أستاذة إيمان وأستاذة محاسن إنه تاني الزول ما بالضرورة يشيل له قروش في جيبه، يمشي الدكان بل أي حتة، داير المخبز داير العيش يشيل الموبايل يحول ويديه. صحيح الناس بيشوفوا الكلام ده صعب، لكن في العالم برا شغال كده. صح. إلى أين أنتم النظام اللي صممتوه ويتلائم طبيعتنا؟ طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة البرنامج ده عايز عبارة عن توعية يعني الناس إنها تكون تكرار العملية بتاعت الحاجة تكون براكتيك العملية قدامهم. حاجة تكون مثلا إنه لو في
رسوم بتاع الجامعة، في أي حاجة لما يخش في سيستم الحاجة دي، فالناس الطلبة أوكي هيجبروا إنه مثلا لازم يعرفوا النظام ده شنو أو يتعاملوا به كيف، فلازم هم حتى لو ما عنده الرغبة، حتى لو ما عايز يعرف، فلما يتجبر هيعرف، هيتعود عليه، هيلقاه إنه سهل له حاجات كتير أكتر من إنه مثلا يجيب في الصف بتاع الدفع للرسوم، أو إنه مثلا كده. دي حاجة إن شاء الله لقدام في تطوير في الخدمة دي. الحاجة هي ده في البداية، لكن لقيت برضو انتشار الحمد لله واسع كويس يعني بنسبة كويسة. تاني حاجة إنه عادي يعني عادي الناس هتفهم لقدام، يعني طالما إنه برضو في البلدان التانية ما يزول هيكون عارف، يعني مما ولده عارف إنه يستخدم التطبيق صح؟ تمام. فالحكاية دي عايزة بس معرفة، وعايزة إنه الناس تكون واعية وتفهمها، لأنه بتكون آمنة لهم ولقروشهم للوقت ولمميزات كثيرة زي ما قالت تمام. محاسن. قبيل أن نعود لشرح التفاصيل خدت أستاذ إيمان ومحاسن، نعود إلى صاحب الدار المستضيف للمناسبة، المعني بأنه يرتب لها ينظم لها البنك العقاري البحر الأحمر. ولما نقول البنك العقاري البحر الأحمر نحن في ذهننا البنك العقاري الأم صاحب المبادرات الكبيرة. البنك العقاري لمن الناس جو يشيدوا المباني والمساكن، كان أول بنك من البنوك السودانية اللي قدمت نماذج في التمويل المباشر بشكل، قدم نموذج مدن كبيرة في السودان عديدة جدا، في مدن ضخمة شيد البنك العقاري. دي ما دعاية ولا إعلان، لكن حقائق في تطور الاقتصاد البنكي أو اقتصاد البنوك في السودان. والبنك العقاري بنك واحد من البنوك الدولة ساهمت بأسهم وتدريجيا تخرج بين الفينة والأخرى إلى أن يتمكن القطاع الخاص من أن يتصدر رأس ماله. أستاذ صلاح جحفر أحمد، أنت يعني الأسرة الخانجي، الأسرة الإذاعية الأمدرمانية، الأسرة الكبيرة، وفي بورسودان ليك ميزة وليك نكهة. ولاية الصادر زي ما قالت أستاذة إيمان ولاية لها ما لها من ميزات. نتحدث قليلا عن استضافتكم لهذه الخدمة، والآن أنتم أول بنك تبشروا إنه يعني يقولوا للناس هاكم ما يعني ما تدونا يعني. نعم. أولا شكري كبير لهيئة هيئة التلفزيون والإذاعة بولاية البحر الأحمر للاستضافة الراغية، وحقيقة والشكر عبركم لأسرة فندق البصيري اللي ربانا أخونا محمد بصيري الذي استضاف الوفد بالفندق المعروف. حقيقة البنك العقاري زي ما ذكرت أنت يعني بنك متفرد وله تاريخ متجذر، مساهمة كبيرة جدا في التنمية العقارية في البلد. ونحن عشان نقوم نحصر نفسنا في ولاية البحر الأحمر حقيقة يعني نحن ساعيين يعني، ومجهوداتنا كلها مع إنسان الولاية، سواء كان بالتمويل الإسكان الشعبي أو تمويل ذوي الدخل المحدود. وعندنا مساهمة كبيرة جدا مع الاتحاد المهني للمعلمين، يعني واقفين معهم وقفة كبيرة. عندنا وقفة كبيرة برضو مع لجان الكهرباء والمياه، يعني أتذكر في نهاية العام 2017 مولنا أكثر من 9 لجان كهرباء اللي هي أحياء، يعني أكثر من 1000 أسرة أو 1000 منزل بمبالغ كبيرة جدا يعني. والحمد لله مستورين معانا، ما لا يتلووا معانا، نتلونا معاهم. بتمولون كيف؟ تدون عدادات؟ تمويل الكهرباء يعني بالأسلاك والمحولات والأعمدة كاملة. مبروك. يعني شاعرين بأنه والله الناس متضايقة وواجبنا إنه نقيف معهم، يعني بالذات الطبقة ذوي الدخل المحدود. الناس يعني بتشعر بعد ما الناس يولعوا ويجيبوا الثلاجات ويجيبوا مكيفاتهم، تحس بانك انت قدمت حاجه. صحيح. والناس زي بالمناسبه بيدعوا لك، والبركه ذاتها هي كلها معاهم يعني. صحيح. اصلا صحيح.
بالاضافه لثاني حسي اخيرا يعني الحمد لله من السودان زي نحن اصلا في البحر الاحمر كولايه سياحيه زي عندنا استثناء بالتمويل العقاري، فاصلا شغالين يعني من 2015 مع الايقاف بتاع 13/5/2014 ما يعني مستمرين تمام. وشغالين يعني نحسي في شهر 3 ده احنا هي لنا مقاولة كبيرة بتاعت شقق فندقية باعتبار انه نوسع الأوعية بتاعت الإسكان للضيفان المهرجان، فشغالين حسي بإضافة ظهر الشغل الجديد اللي هو بقى حصريا على البنك العقاري، تمويل الهيئات والنقابات والإسكان الشعبي التجمعات وكده. دي كمان باب ثاني يتفتح للبنك العقاري باعتبار انه يمول. عندنا كثير من المشاريع العملاقه والكبيره الان تحت الدراسه مع بعض الجامعات والشركات ورجال الاعمال، فعندنا شغل كبير يعني حيرى النور ان شاء الله في خلال الاسابيع او الايام القادمه ان شاء الله. ان شاء الله. بالاضافه لوفدنا الكريم، نحن الناس دي زي بدلنا هي لهم من بدري يعني بالنسبه للزيارات حقيقه زي شعارين بانه لازم يكون عندنا دور في تطوير انسان الولايه، يعني نحن ما دايرين بقدر الامكان دايرين زورنا بتاع البحر الاحمر ده يكون نمبر 1 يعني من حيث الاستخدامات الالكترونيه، وحسي الان نحن يعني شراكتنا مع شركه BMW في الدفع عبر الموبايل، فعملنا خطوات كبيره جدا يعني عملنا لقاءات موسعه مع اخواننا في المواني، اخواننا في الكليه الاهليه مع الدكاتره اساتذه جامعه البحر الاحمر، النشاط الطلابي باعتبار انه هي دي اكثر يعني طبقه الطلاب يعني بيقدروا يستوعبوا لنا المساله دي ويوزعوها على اهلهم وجيرانهم واصحابهم كده. تمام. في اليومين اللي فاتوا دي. تمام. أنا قبيل أن أعود لك مرة أخرى داير أرجع إلى موضوعنا في الحوالات عبر الموبايل أو التحويل، ولاحظت برضو بعض النماذج وقفت عليها الكاميرا، ولكن دايرين نذكر بالنموذج والتطبيق وناخذ نموذج أيضا لعدد من اللي استفادوا. يعني أنتم الليلة زرتونا، أنا اتبسطت حتى شباب الهيئة الإذاعة والتلفزيون حنشاهد العرض أولا ثم نشوف بالتلفون قبل ذلك. أشاهد العرض لنموذج ثم نسمع التلفون لبعض المشاركات. بس كده طبعا ده بتقولوا انتوا بس كده. ده شيء رافعين شعار بس كده. طيب يا اخ حسين، اخي في التنفيذ المباشر، واخ حذيفه، انضم الينا الاخ محمد المعتصم، احد الذين يعني في مدينه بورسودان يبدو استفادوا من هذه الخدمه. الو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. مرحبا بك اخ محمد. يا مرحبا. محمد، معك
فضائية البحر الأحمر، ونحن نتحدث عن النظام الدفع عبر الموبايل. مرحبا بكم فضائية البحر الأحمر. مرحبا بالضيوف الكرام. كده كلمنا الكلام ده انت استفدت منه كيف؟ البيجات يمكن طريقة بتاعت دفع إلكتروني تسهل كثير من إجراءات المعاملات المالية. البيجات اللي هو التطبيق يمكن أول تطبيق في السودان للدفع الإلكتروني، يسهل كثير من المعاملات، تحويل الأموال عن طريق الموبايل. يمكن كلنا عندنا إنترنت وخدمة نت، وكلنا بنستخدم السوشيال ميديا. ممكن من باب أولى نستفيد من الإنترنت عن طريق تطبيق بيجات، إنه يسهل لنا تعاملاتنا اليومية عن طريق الدفع عن طريق الجوال. طريقة سهلة جدا، والبرنامج تطبيق معرب، خطوات بسيطة. يمكن في البداية بيكون في تخوف من المواطنين في استخدام التطبيق، خصوصا في المعاملات المالية يعني. لكن من ناحية ثانية تطبيق سهل. نعم. في عندنا أكثر من عميل يتعاملوا به هنا في المتجر، يعني ما في صعوبات، ما في أي خوف. نعم. محمد، أنا سألتك سؤال مباشر، استفدت منه كيف أنت؟ المعلومة دي لقيتها وين؟ المعلومات لقيتها. طيب، استفدت منه في إنه في الأيام دي طبعا ما في، يمكن في مشكلة بتاعت سيولة، يعني الزول بدل يجي يمشي صراف، جانا أكثر من زبون سألنا منه بيقدر عن طريق الموبايل وبيقدر بيحول. أنتوا طبعا جينا كله جينا الدين. بيجينا استلمنا المبلغ، بيجينا رسالة إنه استلمنا المبلغ بتاع التحويل. أنتوا جينا كله جينا الدين التجاري، يعني الدين ده صعب معاكم. نعم. جينا كله جينا الدين، الزول بيستقبلوه كويس تمام. أول بدي يقول لكم باقي هذا ما يعتبر دين. لا قلت لك يعني اصلا انتوا عندكم تخوف في الدين، كونه الان يجيك نظام يحفظ لك حقك وتديه، وهو يشيل سلعته وفي نفس اللحظه يحول لك انت تستلم قروشك. افتكر ده امان ما بعده امان ثاني. والله امان ما بعده امان فعلا، وهي طريقه سهله جدا وبسيطه، وسهلت وان شاء الله تسهل الكثير من المعاملات يعني. انت كتاجر في بورسودان المساله دي مريحه بالنسبه لك؟ والله ان شاء الله يا اخي، نتمنى انها تجد القبول من المواطنين اكثر واكثر، وتكون ان شاء الله يعني وسيله الدفع الاولى ان شاء الله. تمام. عندك اي رساله او توصيه؟ معايا الضيوف من الخرطوم الجو هنا يقوموا بحمله للتنوير العام للراي العام، يقولوا للناس هذا النظام نظام مفيد، تتخذوه، ممكن يفيدكم وجربوه. والزول بده الخيار، ما في جبر ولا في زول قدامه خيار، بالموبايل يحول القروش اللي عنده وياخذ سلعته ويمشي. والله فعلا هو خيار، وأقول خيار آمن جدا. إن شاء الله الناس تجربوا وبتلقاه إن شاء الله طريقة سهلة وسريعة. يمكن الزول من أي حتة يحول يستلم إذا كان عنده أي معاملة، دفع لسلعة لخدمة. إن شاء الله. وأشكر الضيوف الكرام جونا هنا في المتجر وشافوا الحاصل وعرفوا يعني الناس بالتطبيق. تمام. إن شاء الله. شكرا لك. شكرا لك. أعود إلى ضيوفي مشاهدي الأفاضل داخل الاستوديو. الأستاذة إيمان، القروش سبحان الله البني آدم ده تطور معاه تطور شديد مع اكتشافه وتبادلها. زمان كان الناس يبادلوا السلع بيجاي وبيجاي، المغايضة لغاية ما العملة الورقية أصبحت هذه مستندات تتعهد بالدفع أو مقابل الدفع بالنسبة لك بسلعة مقابل. وأصبح البنك أيضا، زمان الناس كانوا بيتخوفوا زي ما بقول لك خدها في البكمدي الواطية في القروش، والحكاية تطورت. الآن الموبايل الجماعة بيفتكروا كله شر. أفتكر الحكاية دي كله خير.
بدل يلعب بالموبايل يتواصل في نفس الوقت كمان يدير قروشه. نعم، الموبايل فيه طبعا يعني حاجات كثيرة، من ضمنها نحن ممكن نستغله استغلال الأمثل. هو ممكن تكون فيه حاجات، لكن الحاجات الخير فيه كبير يعني. الشبكة العنكبوتية بتاعت الإنترنت ممكن نحن نستفيد استفادة منها كبيرة جدا، وفي تحويل الأموال والتعاملات البنكية، وزي ما حصل هسه في تطبيقنا بتاع البيجات. التطبيق بتاع الدفع عبر الموبايل زي ما ذكر اخونا، احتمال الناس كانت تكون متخوفه منه من ناحيه انه دي اموال اشيلها في الموبايل. انا بحب اطمن يعني كل المواطنين، التطبيق محمي تماما، واخذ يعني مر بكل الاختبارات من بنك السودان المركزي. قبل احنا ما نطلق الخدمه دي التطبيق خضع لاختبارات كثيره جدا من البنك بواسطه المركز المركزي عن طريق شركه الخدمات المصرفيه الالكترونيه اللي هي بتمثل الذراع الفني لبنك السودان المركزي. فيجتاز كل المراحل بتاع الاختبارات واخذ الترخيص من الجهه المخول بها اللي هي البنك المركزي. التطبيق هذا يحمل رخصه يعني مصدق من البنك المركزي، يجتاز كل التستات بتاعت السكيورتي والحمايه. تمام. اذا معلش انضم علينا الاخ محمد من الخرطوم. محمد اهلا بك. مرحبا بك. عليكم السلام. يلا انا عندي سؤالين. السؤال الاول محمد. اي محمد حسن احمد معك. محمد حسن عثمان، عندك سؤالين، تفضل. السؤال الاول بالنسبه لي انا اعرف الرابط ده احول له كيف. اول ده احول لزول مثلا، ده احول لزول مبلغ. الو. اي نعم، وصل ده السؤال. احول لزول مبلغ تمام. يعني بخش لي برقم موبايله، بخش لي برقم حساب من السوشيال ميديا، بخش لي كيف؟ السؤال الاول. السؤال الثاني. السؤال الثاني، هل المبالغ دي لو انا جمعت عندي مثلا مبالغ تحولت لي في حسابي او في رقمي ده من خلال التطبيق، المبالغ دي بقدر استفيد منها كيف؟ هل ممكن في ثاني احول لي كاش ولا اساسا ما عندي حساب بنكي؟ لو انا ما عندي حساب بنكي بقدر استفيد منها كاش؟ تمام. عندك اضافه يا محمد؟ لا شكرا له. تفضلي. طيب انت عايز تحول لزول، أيوة. هتحول لي كيف؟ النظام اصلا بيشيل لك محفظه الكترونيه برقم موبايلك. يعني انت مجرد ما تنزل في النظام بتسجل اسمك وتسجل رقم موبايلك، النظام بيشيل لك محفظه الكترونيه برقم موبايلك. رقم موبايلك ده هو رقم حسابك، فانت بتكون عارف الزول ده تحول له رقمه كم، رقم محفظته كم، اللي هو عباره عن رقم الموبايل بتاعه. تمام. في الاول انت لما تيجي تنزل التسجيل، لو عندك ناس غايمه بتاعت ناس بتتعامل معاهم، في امكانيه انك انت تسجلهم مسبقا في حاجه اسمها المفضله، اللي هو الناس اللي انت بتتعامل معاهم ممكن يكون 10 15 20 نفر، بتسجل ارقام تليفوناتهم او اسمائهم، اللي هي دي ممكن انت بعدك تختاره من التطبيق بالمفضله فلان الفلاني او رقم موبايله، وتقوم تحدد المبلغ اللي تحوله له، وحيتحول تلقائيا المبلغ من محفظتك انت لمحفظه الشخص المستفيد من الحواله اللي هي برقم الموبايل، اللي هي المحفظه بتنشا اصلا برقم الموبايل. رقم الموبايل هو محفظتك. ده بالنسبه لي انت حتحول كيف للسؤال الاول. السؤال الثاني هو قال انا لو القروش دي جات في المحفظه بتاعتي حيتصرف فيها كيف لو انا ما عندي حساب بنكي. تمام. هو ممكن يستخدمها في الخدمات العاديه، يعني ممكن يشتري كهرباء، ممكن يحول رصيد، ممكن يدفع رسوم جمركيه، ممكن يدفع يعني كل الخدمات بتاعت اورني 15، ممكن يحول لمحفظه اخرى دي لو دار يستخدمها، او ممكن يشتري بها خدمات من بقاله من كافتيريا زي ما ذكر اخونا التاجر هاسي محمد. ونحن زول ده نحن والله نشكره جدا، يتعاون معنا بصوره فعاله، والتطبيق بالنسبه له كان مريح، وحتى الناس نحن قاعدين الناس جات تشترك منه بالتطبيق ده. ممكن يشتري بها خدمات من البقاله، من الجزاره، من المخبز، كل خدماته الحياتيه اليوميه. الشيء الثاني انه هو لو ما محتاج لانه يعمل الحاجات دي، داير يحول قروش لكاش بسهوله جدا. ممكن اذا ما عنده حساب يمشي للوكيل بتاع البنك بتاع التطبيق اللي هو هنا في بورسودان، عندنا البنك العقاري فرع بورسودان، بيمشي هناك بيقول لهم يا جماعه قروشي في المحفظه دي داير احولها لكاش، تلقائيا هم بيشيلوا القروش دي من محفظته وبيدوها له كاش ما يقابلك نقدا. الا البنك العقاري؟ لا، في وكلاء مختلفين. يعني نحن حنشي شبكه بتاعت وكلاء هنا داخل ولايه البحر الاحمر، باعتبار انه بعدك حنعلن عن الوكلاء دي هم ممنوع موجودين وين. عندنا برضه خدمه الوكيل المتجول دي طبقناها في الخرطوم،
رقم تلفوناته بتكون موجودة عندنا. أساسا التطبيق عنده حساب في الفيسبوك وفيه كل المعلومات، حتى اسماء العملاء الوكلاء المتجولين وارقام تلفون. وانت لو عاوز يجيك لما عندك ممكن تتصل على التلفون ويجيك يسيل لك قروش دي. ده كله تسهيل عشان احنا نثبت الخدمه. بعد ذاك الخدمه اللي قدام في مراحل اللي قدام ممكن تحتاج ما تسيل القروش اصلا. انت حتسيلها ليه؟ انت حتجيب قروش في يدك ليه؟ عشان تاني حتمشي تعمل بيها كاش. احنا دايرين هدفنا الاساسي، الهدف الكبير انه دايرين نتعامل بدون نقود خالص. يعني انا القروش في المحفظه دي انا قلت بيها كل خدماتي، المستشفى، الدكتور، الجزار، يعني كل شيء. وبالتالي انا ما ححتاج لقروش اصلا اسيلها. لكن على بال الناس ما تصل للمرحله دي نحن عندنا الفرصه بتاعت التسهيل اللي هي عن طريق وكيل، عن طريق البنك، عن طريق انه انا ارجعها لحسابي. لو عندي حساب بنكي وربطته به ممكن ارجعها لحسابي. تمام. صلاح شايف دار تقول اضافه؟ نعم. لا انا بس حقيقه زي المساله دي بتقوم توفر حاجات كثيره. قصه انه الزول ماشي وجيبه فاضي، يعني مساله فيها مساله بتاعت امان من السرقه، من الدين، من الشحده، من يعني بتريح حتى الدوله ذاتها من التكلفه بتاعت طباعه العمله ووساختها والانف، يعني تعامل سلس وتعامل راغب. طيب سلس، لكن ما اي حاجه برضه اللي تصنع الانسان برضه بقول لك الناس بيهكروا الحساب ويهكروا ما بهكروا حسابي ده سيفتي. الشغل ده شغل سيفتي وفيه ما هي ضمانات الامن تجاه هذا الحساب او هذا النظام استاذه محاسن؟ نعم. زي ما ذكرت استاذه ايمان انه التطبيق ده خضع لفحص قبل ما ينزل الوضع العام. خضع لفحص من الشركه المطوره شركه MW، وحتى جربوا ذاته الهكر فيه وما يتهكر. يعني من الناحيه دي دايرين احنا المواطن مطمئن تماما انه ما حيتهكر التطبيق، لانه يتامن تماما من جانب شركه MW الشركه المطوره للنظام، وكل مره بيحدث تطوير جديد. فحتى لو الشخص اللي عنده التطبيق ده وموبايله ضاع منه فما في مشكله. عندنا الكول سنتر الرقم 40 144 طوالي بمجرد ما موبايله ضاع. 40 144 40 144 40 144 ده لكل الناس اللي بيفقدوا هواتفهم وهم عندهم نظام التحويل. حتى لو انت في اثناء التطبيق قابلتك اي مشكله انت ممكن طوالي تتصل على الكول سنتر ده وفي ثانيه ممكن يحلوا لك المشكله. يعني ما في اي مشكله من ناحيه السيفتي. ملاك، الحديث عن التأمين للقروش. طيب هو اصلا التطبيق مؤمن لانه تحت اشراف بنك السودان المركزي. يعني انت قروشك دي ما هتضيع منك. حتى لو التلفون يسرق فانت عندك باسورد خاص بك مكون من 4 أرقام. ممكن تنزل المحفظه من اي رقم تلفون تاني، وممكن تدخل رقم تلفونك والباسورد بتاعك واوريدي هيفتح لك حسابك. فانت كده هتكون واثق من انه حتى اذا تلفونك اتسرق حسابك مؤمن، ما في زول هيقدر يدخله، ما هيتهكر ان شاء الله. فمن الناحيه دي بيكون امان من اي ناحيه. يعني صلاح، الى بورسودان البحر الاحمر ممكن يعني تحقق قفزه كبيره عبر هذا النظام؟ هي المساله حقيقه زي دايره وقفه من جانب الولايه، والي الولايه وحكومته يمثل في الوزاره الماليه والوزارات المختصه، بانه الناس يدعموا المساله دي، وهم ذاتهم الرسوم حقتهم في الوزارات دي اذا ما جاء قرار سياسي بانه والله ثاني احنا صراف ما عندنا، ما بنستلم كاش، الشغل كله يكون عبر الدفع الالكتروني عبر الموبايل، دي مرحله جانب الحكومه. كويس. الجانب الثاني بيمثل بنك السودان. بنك السودان انا يعني من وجهه نظري مفترض يساهم مساهمه كبيره في التوعيه او في التكلفه الاعلاميه للتوعيه الانسان البسيط. تمام. عبر مؤسسات اعلاميه، شركات اعلاميه، هم يتحمل تبعات الاعلام كلها والتوعيه المواطن ده، باعتبار انه المساله هي في النهايه راجعه عليه هو. تمام. استاذ ايمان، نزول المواطن العادي يعني تقبله للحكايه دي. انتوا هسه تحدثتوا عن صاحب مول، تاجر، قطاعات، اساتذه الجامعات،
اعلاميين عندهم حاجات، لكن نحن دايرين نشوف الزول الفاري شكله ذاك وبيعه طعامه داير يجي، إن قلت له ما بدي. لو لاحظت انت في الفيديو بتاع قبل ايوه اللي احنا غطينا شرايح، نماذج من الشرايح اللي هو مثلا بتاع الخضار بتاع الركشه، يعني مجموعه من النماذج. اي مواطن ممكن يستفيد من الحته دي، باعتبار انه اي مواطن مثلا فيه خدمات اساسيه، مثلا اي مواطن داير يشتري كهرباء، التطبيق بيسمح لك انك تشتري كهربتك عن طريق التطبيق. دي واحده المواطن عادي ايا كان هو منه. بالاضافه لانه برضه ممكن تشحن رصيدك وممكن تدفع فاتوره تليفونك عن طريق التطبيق. دي الخدمات الاساسيه اللي بيحتاج لها اي مواطن. ومن هنا وحتى خدماته الاساسيه او العاديه اليوميه الحياتيه ممكن تشتريها. يعني هسه يعني الان أي إنسان الاولويات بيحتاج نعم. اولويات هنا عندنا المويه اولويه. أيوة. الشحن الموبايل ده يعتبروه طرف ما اولويه يعني، لكن المويه أيوة. الكهرباء أيوة. الخضار ايوه احتياجات الناس الاساسيه الاكل والشراب صح. من طعام وغيره صح. وغيره. محاسن انت مطمئنه ان الامور دي بتمشي كده تمام؟ والله إن شاء الله. يعني نحن هسه غطينا معظم مدينة ود مدني، ومدينة ود مدني رابعة شعار بلا نقود. وفي الخرطوم يعني غطينا برضو مناطق كثيرة جدا، والآن في ولاية البحر الأحمر. وإن شاء الله إن شاء البحر الله الاحمر برضه بلا نقود. ايوه والله يا ريت. انتم ما تعملوا شعار موحد؟ بعتوا لنا عملوا شعار موحد. إن شاء ناس الله. التعدين زارونا قبل ايام وعندهم شعار يقول لك عم بيتكلموا عن الزئبق والتعدين، وبيقولوا رافعين شعار جميل جدا، صحتك اغلى من الذهب. الجماعه فتشوا للذهب يقولوا صحتك دي اغلى من الذهب اللي بتجيبه ده. ها شعار جميل. نعم. وانتم برضه فعلاً. مدني خاليه بدون نقود. وولاية البحر الأحمر برضو خالية بدون نقود، وفي أمان إن شاء الله. ان شاء الله. استاذ صلاح، الكلمه الخاتمه لك لانه زماننا ادركنا. دايرين نقول انه قدامكم مسافه دايرين تقطعوها من الزمن. اشرت لاهميه الرعايه والدعم العام على مستوى هذا المشروع، واشرت انه منظمه المجتمع المدني ينبغي ان تتفاعل وايضا، لكن طبعا نحن بنقول لك برضه المواطن لو قدر الحكايه دي استفاد منها عرفها بعدتها انا ما محتاج لزور. يعني صراحه نحن شفنا العالم برا، الواحد اتاحت له ظروف عمله وحاجات وشزار مواقع كثيره. في المحطه التذكره الدار تقطعها بالموبايل صراحه يعني. والله انا في رايي انه المساله دايره قرار سياسي. يعني احنا بنعتبر انه والله المساله خط تحت سكه حديد ماشي في المواطن ده، اذا ما نظفته له وهيأته له واشعرته بالامان وانه ما عنده ثاني سكه غير السكه دي اللي هي المساله. نحن والله نلتمس ونوصي وننادي بانه السيد الوالي يرعى المساله بتاعت الدفع عبر الموبايل، بانه بورسودان او البحر الاحمر تكون مدينه او ولايه من غير نقود. المساله دي بتاثر تاثيرات كبيره جدا. التوعيه حقت المواطن ذاتها هي مهمه. نحن حقيقه زي نشرنا المساله دي في قطاع واسع جدا، وخاتين انه في خلال 15 يوم او 3 اسابيع على اسوء الفروض انه المساله تحصل لنا 30 40%، وزي ما قال العافيه درجات، دي ذاتها درجه كبيره يعني 30 40 50%. لكن بوقفه الولايه كحكومه وانه الرسوم دي تكون يعني بشكل رسمي، انه تكون عبر الدفع الالكتروني. ثاني الزول بيكون مجبر، انت خلاص جوازك، رسوم التسجيل، الاراضي، المحاكم، الحرق، لما تكون عبر الموبايل انت اوريدي بتكون خلاص جاهز. نعم. لانه تدفع عبر الصفوف حقت الصرافات الآلية. هي شايفينها والناس شايفينها. نعم. يعني مسألة مرهقة، وانت والله تحزن لما تلقى الناس مساكين داير يشيل مرتبه 500 جنيه او 1000 جنيه يشيلها من الصراف عشان يمشي يدفعها للبقاله او يدفعها للفرم او يدفعها للملحمه. يعني المساله دي ما انت خلاص في موبايلك يعني قروش الكترونيه، بدل تديها لك كاش تديها له عبر الموبايل، هتكون ريحت نفسك ومن البيت ممكن تديها له. نعم. المساله دي مريحه جدا. تمام. اخت ملاك، انتم كشركه صممت المشروع في شبكات الاي تي بالنسبه لخدمه الناس، مطمئنين انه ما بتخزن الناس، ما يجي يقول له والله قروش ما في، اول موبايل يدق يقول له والله تحويلك ده زيرو. لا هم مطمئنين لانه اي حاجه عندك ايصالات بتصل من الاي بي اس، اي عمليه انت قمت بها ايا كانت
إذا كانت تمت أو ما تمت، فبيجيك الإيصال ده بيكون طبعا إيصال كورقة، إيصال كرسالة تجيك في تليفونك من الEBS إنه العملية دي ما تمت. عندك أي مشكلة بتجي بالإيصال بالدليل بالإثبات بتاعك لمقر الشركة، بتقول لهم مشكلتك شنو، أكيد هيحلوا عليك طبعا في المشكلة دي. محاسن ربات البيوت تفتكر قطاع كبير، والنسوان بلمنا القروش وعارفات بضاير النيم. والله نحن نتمنى انه ربات البيوت دي ذات حاجه كويسه اليوم. يعني طبعا في اللمه بتاعت النسوان، الصناديق الاسبوعيه، الصناديق الشهريه، ممكن يتحول ممكن الصندوق جدا إلى أمينة الصندوق كل الجروب بتاع الجمعية يكون عندهم البيكات ده، وأي واحدة قاعدة في بيتها ممكن تحول لأمينة الصندوق الكلام. عبر التلفون ده، وممكن ببطاقة بتاعت محفظة ممكن تمشي تسيلها من أي صراف آلة أو من أي وكيل. وكده ديك الحبوبه بالزغرة تقول لنا والله اتطورنا. ها يعني حكايه عظمه. عظمة هاي، ها؟ ولا قروش ولا عد ولا فلانة جابت وما جابت. يعني حاجة مريحة جدا. تمام. استاذه ايمان، الان انتوا خطوتوا خطوات على مستوى العاصمه، على مستوى مدن كبيره، اخترتوا الجزيره والمدني وحققتوا فيها اعلام كبير، مشى المشروع. الان انتقلتوا في البحر الاحمر، والبحر الاحمر عندها ميزه طبعا برضه، هي بلد الاقتصاد يعني. يعني وحتى مستوى الناس في التعامل بالنسبه لهم الذهن اقتصاديه، ما ذهن يعني محتاجه لدراسه كثيره ومحتاجه لفهم اكثر بطبيعتهم. يعني الناس بيتعاملوا بالتعامل فإلى أين ترشح الولايه في انها تستجيب؟ قبيلك اخونا الخانجي كاهل دار يبدو شهادته مجروحه، قال لي يعني الناس نحن دايرين دايرين دايرين. نعم. انتوا جايين زايرين، شهادتكم بتكون غير. صحيح. كده ادينا انطباعك العام في القراءه للولايه. والله احنا من خلال زياراتنا لمواقع مختلفة زي ما ذكر اخونا خانجي، لمجموعة من الجامعات، لعدد من المحلات التجارية، لعدد من الفنادق الكبيرة، يعني صراحة لقينا استجابة كبيرة جدا من مواطن الولاية. هو مواطن واعي جدا واستجاب للحاجة دي بكل سهولة وبكل بساطة. والموبايل زي ما قلت لك بقى متاح يعني اي زول، فاي شخص اللي احنا بنقول له التطبيق طوال بينزل. يعني في ناس احنا بنشرح له في الكلام هو اوريدي بيكون نزل من الجوجل بلاي وبدا يشتغل عليه. صراحه المواطن اللي لقيناه مواطن يعني ذكي جدا، ونحن صراحه يعني مستهدفين كل الولايات. يعني احنا بدينا بالولايات الكبيره والمؤثره، لكن باذن الله تعالى المشروع ده يعني ان شاء الله حنطبقه في عدد كبير جدا من الولايات، وحنغطيه باذن الله تعالى يعني نسبه كبيره جدا. وزي ما ذكرت انا في بدايه كلامي انه ذكر الاستاذ صلاح داير انه يعني قرار سياسي يعمم الشغلانه، هي تقريبا بدت الحاجات دي. وزي ما ذكرت قبل انا قلت في السياسه النقديه من 2015 المشروع ده يدشن، لكن الان بقت الحوجه ملحه له. الشح بتاع السيوله والتكلفه العاليه بتاعت الاوراق النقديه والعمليه بتاعت الترحيل، يعني عمليه شاقه. كان لابد انه البنك المركزي يتخذ القرار ده، وفعلا اتخذوا. وتقريبا في حملات تعويضيه كبيره جدا قام بها البنك المركزي في ولايه الخرطوم، ومشى لمجموعه من الاسواق، وهو متبني الحاجه دي تماما وراعيها. ونحن باذن الله حندشن المشروع ده بصوره رسميه خلال شهر ابريل ده باذن الله تعالى، بتحت رعايه بنك السودان وتحت رعايه اتحاد المصارف ووزاره الاتصالات. حيكون في يعني تدشين على مستوى عالي جدا بيشارك فيه كل المؤسسات وكل مؤسسات الدوله. وباذن الله زي ما ذكر صلاح الخدمات الحكوميه حتخش عن طريق الدفع عبر الموبايل اذا كان تطبيقنا او غير. المهم خدمه الكترونيه. فنحن واحده من البنوك اللي حنساهم بمساهمه كبيره بتطبيق لدي باذن الله تعالى. نعم. اشكرك شكرا جزيلا الاخوه الفضله الاستاذه ايمان عبد الرحيم، مديره فرع البنك العقاري بحري، و رئيسة الوفد مع زميلتها واختها الفضلة الأستاذة محاسن عثمان، مديرة الأفرع بالبنك العقاري إلى البحر الأحمر، زيارة للولايات، التطواف والتبشير بمشروع التحويل أو عبر الموبايل. وشكرا للأخت ملاك محمد أحمد ممثلة شركة MW للتغنية الحديثة صاحبة المبادرة في المشروع. وشكرنا عبركم جميعا للأخ الفاضل الأستاذ صلاح جعفر أحمد عبد القادر
مدير البنك العقاري ولاية البحر الأحمر. كان بودي أن يستمر الحديث لكن الزمن أدركنا تماما. أتمنى أن نلتقيكم في حلقات مقبلات نفصل لمزيد. ونحن كهيئة للإذاعة والتلفزيون معنية بالتبشير بالسياسات الاقتصادية وبالاستثمار وبالسياحة في ولاية السياحة ولاية البحر والجبل البحر الأحمر. إن شاء الله سنكون مؤازرين لكم ودافعين بكل الرؤى إن شاء الله. إلى جديد الملتقى. أشكركم مشاهدي الأفاضل، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.